طبعا هاي القصيدة بخيال الشاعر مهدي المرشد يعطينا وصف عن علي الأكبر لما طلع في معركة الطف. شوف بيمن شبهوه وبيمن اعطاه وصف بجدة أمير المؤمنين. والله فد وصف يعني خطير خطير والله. وأيضا الرادود سيد محمد العوادي اطحقها القصيدة من القصائد المخلدة يعتبر. بعد الوداع المؤثر والعيون تفجرت دم، أخذ قلب حسين الأكبر حصل الرخصة وتبتسم، ترك ميدان الحرايب وانطى وجهه للمخيم، وزع امه والحراير والعقيلة ورجع للعم ويقول له يا راعي العلم انا ابن اخوك البيشيم، انظر بسيفي شنرسم مجزرة ورمحي لي بسام، سأضرج سيفي بدم الأعداء وسأبقى صامد، اللي يبرز ملثم حتى لا يجفل العسكر بأول الحملة الحملها، روس ايدين وجثث طشار ذو الفقار تقول بيده، ومثل جدة بيوم خيبر قسم قالت هذا حمزة لو علي لو هذا جعفر، طق اللتار ونظرته ابن حسين هذا بصورته، لكن نشاهد شمرته علي وبالأكبر تصور، لا يلد الكرار سوى الكرار والماجد ماجد، لا يلد الكرار سوى الكرار والماجد ماجد، هذا الفاخر للعترة كل من يشيد بفخره، لا يرضون بغدر أو غدار والله